كيفاش نقصت كيلو في سيمانه بلا ريجيم وبلا sport. الا بغيتو تعرفوا كيفاش، هاد la vidéo هادي ليكم. قبل ما تبداو ديروا like، بارطاجيو وديروا abonner. انا اليوم دابا 27 في رمضان. منين بدا رمضان دابا طيحت تقريبا شي 4 كيلو، وهادشي كله ما كندير لا sport لا régime strict، كناكل quand même اللي بغيت، وماشي زعما عاطياها غير التفاح والبنان والخص كالقنيه. لا لا، كناكل نيت شهيوات و كنضرب ونقيس. اول حاجة كنبدا بها فاش كنفطر، كناخذ تمره وكاس ديال الماء. donc العواصر حيدوا عليا، المعجنات حيدوا عليا، البريوات والزميرات حيدوا عليا، واراو المعقول. donc اشنو كندير انايا فاش كنفطر؟ كما قلت لكم، كاس ديال الماء وتمره هو باش كنقطع الصيام ديالي، ومن وراها كندير عشاء عادي. مبقيتش كندير دوك البريوات والطويليه والسيجار وداكشي، لا، مبقاش. كندير عشايا عادي، داكشي اللي كنت كناكل في الايام العاديه، soit طاجين ولا les plats اللي كنقاد. فاش كدوي المغرب تقريبا، حنا كتدوي هنا مع ديك 7 وقسمين، كسر الصيام ديالي، كنبدا الماكله. normalement انا فاش كنكسر الصيام ديالي ما كيكونش فيا الجوع بزاف، كناكل شوية وكنحبس وكنعطيها الماء، كنبقى كنشرب الماء بزاف. تقريبا نقولوا من بين الفطور والسحور على الاقل واحد 3 اترو ديال الماء، وهذه هي اللي كتعاوني نشرب الماء بزاف، فيها اترو، donc كنعمرها ثلاثة المرات. كما قلت لكم، كناكل شوية وكنبقى كنعطيها غير الماء الماء الماء، وكيجيني الجوع مع ديك 10 تقريبا، 10:30، كنعاود ناكل داكشي اللي قديت في الفطور. والخبز، كناكل الخبز ولكن ماشي الخبز الابيض، كناكل الخبز اللي complet. المهم كنرد البال في la quantité، عوض ما نحط طبسيل كبير كنحط طبسيل صغير، هو فاش كندير فيه la quantité، حيت العقل ديالنا بالنسبة ليه حتى طبيسل صغيور معمره كيسحاب ليه بلي راه غناكلو بزاف، alors que non. فاش كتكون تديري العكس، مثلا كتحطي طبسيل كبير واخا كتحطي فيه داكشي اللي مالفه كتاكلي، bon automatiquement الدماغ ديالك كيقول لا، راه ما كلش بزاف، donc كتعاودي تعمريه. وشنو اللي نفعني عاوتاني؟ هما هادو les des tisanes brûle-graisse، حرق الدهون. المهم كنترجم مترجمة اللي كنشرب حتى هي وبلا سكر. شربي باش تعرفي باش تقولي. المهم هادشي هاد العبارة ولكن نتكتب على طريقتي. والسكر، كما قلت لكم، السكر كنشرب اتاي بلا سكر، القهوة بلا سكر، والمناضه والعواصر وداكشي حيد عليا. كاين غير الماء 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 الماء، الماء. المرات كنكونوا منفوخين، يكون فينا الوزن ماشي بالشحمه ولا هذا، غير السوائل اللي كتكون محبوسة في الذات ديالنا. donc فاش كتشربي الماء بزاف، الدماغ ديالك كيخلص الذات من هذوك السوائل، كيمشيو دوك السوائل. والسكر، كما قلت لكم، ما كنديرش السكر. وفاش كيوصل السحور، باش كنتسحر تقريبا نقولوا مع ديك 2:30، كنتسحر بالبيض، حيتاش فيه البروتيين، هو اللي كيعاونني نشد النهار كله، sachant que كنرضع. و كنتسحر بجوج بيضات وبهداك الطرف ديال une tranche ديال داك le pain complet ودانون مسوس، وهذا هو السحور ديالي، والماء والماء الماء الماء الماء، الماء، وصافي. وكيدوز عندي نهار مزيان. ما تقولوش زعما الرضاعة هي اللي كتعاوني باش كنطيح، non، حيت انا فاش كنت في الحملة ديالي الاولى كنت نطيح اكثر من هكا، يعني نقولوا كنطيح 2 كيلو في السيمانه. عرفتي راه في شهرين ولا في 3 شهور كاع دوك الوزن اللي كان زايد عندي مشى. وغادي نوريكم، نقلب لكم الكاميرا باش تشوفوا. هاد الورقة هي اللي تنكتب فيها le poids ديالي، كنتعبر مرة في السيمانة كل اثنين في الصباح. ودابا مع رمضان كنتعبر نهار الاثنين، ولكن ماشي on s'en fout du زعما امتى، حيت كنكون صايمه. غنقلب لكم الكاميرا وغتشوفوا. هنايا كانت فيا 102 كيلو نهار ولدت ولا نهار قبل ما نولد. المهم وسيمانه من وراها هبطت 91 كيلو. وهادشي اللي كتشوفوا هاد النقيطات، يعني كل سيمانه فاش كنتعبر، هانتوما شفتوا، يعني راه كنطيح بين على الاقل واحد 500 غرام و 500 غرام، وكنبقى بين 500 لحتى الكيلو ضروري كنطيحها. غير هنايا وقع له واحد هنايا بالضبط، شفتو كنت 85 وهبطت ل 84 جوج وطلعت عاوتاني 85. فهاد السيمانة بالضبط كان واحد العيد ميلاد و نمشي لكم عتبانيت الماكلة والمناضه وداكشي. المهم وصافي، هانتوما كي شفتوا باقي غاديين، كنهبط كنهبط كنهبط، ودابا انايا في 80 كيلو 200 غرام. انا الوزن اللي بغيت نرجع ليه هو 64 كيلو، هو الوزن ديالي بالنسبة ليا le poids idéal، الوزن المثالي. واخا فيا 175 سنتيمتر، بسم الله عليك، donc ما بغيتش نزيد، كنحس براسي خفيفة باش كان هذاك هو الوزن ديالي. وحتى في ولادتي الاولى، سبحان الله العظيم، كنطيح، بس الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، ما نعينش راسي. المهم كنطيح بهذه الطريقة هذه. و غير هو كما قلت لكم، انا سولت الطبيبه، قالت لي بلي فاش كنكونوا كنرضعوا كاين اللي كيضعفوا بالزربه وكاين اللي كيبقاو stagnés، واقفين زعما. علاش؟ حيتاش ال corps ديالنا كل واحد كيفاش داير. مثلا انايا ال corps ديالي ما كيبغيش، كيحتفظ بهذوك الدهون وداك الماء وداك الشيء ديال اللي في الذات، يعني باش يرضع. بحال تقولي الذات كيفاش نقول لكم، il se met en alerte، يعني كتقول لا، خاصني نبقى مستوكيه دوير الزمان اللي هي رضاعه. داكشي علاش لقيت عندي اشكال ورا. الحمد لله كما كان الحال كنطيح، ولكن ماشي بهذيك السرعة اللي كنت نطيح في الاول فاش كنت ولدت ولادتي الاولى. وانا ان شاء الله ناوية دابا يفوت رمضان، بقات لينا 3 ايام في رمضان، وانا ان شاء الله ناوية منين يخرج رمضان غادي je m'inscris à la salle de sport فاش نطيح نرجع les muscles، حيتاش درت غلط كبير في ولادتي الاولى. نعاودو نرجعو عاوتاني، طيحت بالزربه كلشي، وليت دايرة، donc ما بغيتش ندير نفس الغلط. ما كان داكشي علاش كناكل، واخا بعض المرات ما كيكونش فيا الجوع كناكل باش ما نطيحش les muscles تا هما، باش ما يمشيوش les muscles مع الشحمه. و الا بقيتو حتى الاخر ديال la vidéo، نعاود نقولها لكم، ديروا abonner، partagez، وخليو ليا des commentaires الا بغيتو تسولوني على شي حاجة اخرى. وان شاء الله من ورا رمضان غن partager معكم ال programme ديالي اللي غادي ندير باش نكمل la perte du poids ولا نقص الوزن. يلا، شكرا بزاف الا بقيتو حتى الاخر، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. bye.